أبوح بشوق سرى في دمي إلى أفضل الخلق كلهم إذا افتخروا برموز لهم لنا الفخر بالرجل الأعظم. التالية وهي الكلمة الترحيبية سيلقيها سعادة السفير حسر الأزور سفير جمهورية إندونيسيا لدى المملكة المغربية والجمهورية الإسلامية الموريتانية، فسعادته فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. المحترم المدير العام للشؤون الآسيوية والأقيانوس والإفريقية بوزارة الخارجية الإندونيسية السيد Desra Percaya. المحترم مدير الشرق الأوسط بوزارة الخارجية الإندونيسية Sayyid Bagus Sedraning Kobashi. Al-Muhtaram Sa'adatul Safir Sahibul Jalalah Al-Malik Muhammad Sadis bin Indonesia Sahibi Aulia bin Abdullah. Al-Muhtarimun Al-Asatidah Al-Afadil Alladzina Sayulquna Kalimatihim Fi Hadihin Nadwah. Wal-Muhtarimun Jami'ul Musyarikin. Yus'iduni an urahhiba bikum fi hadhihi an-nadwa ad-dawliyah al-iftiradiyah fi munasabah dzikra 60 sana lil alaqatil diplomasiyah baina Indonesia wal Maghrib wa yatimmu tanzimu hadhihi an-nadwa bita'awun thulathi baina Wizaratul Kharijiyah al-Indonesia Wasafaratil Jumhuriyah al-Indonesia bil-Ribat Wasafaratil Mamlakatil Maghribiyah di Jakarta. Takhlidan di dzikra 60 sana lil alaqatid diplomasiyah baina Indonesia wal Maghrib atmahu ayam qom mustawal alaqatid thunaniyah ila tatullu'ati sya'bain wa fi hadha as-sadad asbaha ta'ziru tilkal alaqati muhimmu bil makan laisa faqat ala su'idil hukumatain wa innama yashmalu syirakata baina rijal al-a'mal kama yuqal au B2B business to business wa anasir mujtami au P2P kama yusamma people to people wa hadhihi nadwa al-iftiradiyah mutabanniyah di fikrati tadwidi awasiri mujtami baladain P2P, people to people. Wa ala wajhil khususil akademiyin minal asatidati wat talabah wa kulli man lahul ihtimam wal inayah bi mujtama'i Indonesia wal Maghrib wa hunaka nadwatani fi yawmaini mutataliyain. وأما موضوع ندوتنا هذا اليوم مفهوم واسطية الإسلام في إندونيسيا والمغرب وسيلقي فيها كبار أساتذة من إندونيسيا والمغرب وهم بروفيسور شفيق مغني دكتور مخلص سلفي دكتور أحمد خملاجي مدير Darul Hadis Al-Hasaniyah wa Dr. Aziz El-Qabaiti Idrisi Hasani Sohibi min Fes wa tawajjahu bi kalimati syukri ala jami'il asatidah al-arba'ah alladhina tushrifuna musyarakatuhum al-ilmiyah hadha al-yawm wa amma mawdu' nadwatil ghad tafa'ul ulama'il maghribiyah wal indonesiyin في العلوم الإسلامية وأحب أن أشير أن عدد الطلبات الإندونيسيين في المغرب ما يقرب 200 طالب
وهذا يدل على أن هناك إقبالا كبيرا لطلبة الإندونيسيين لمتابعة دراستهم في المغرب. وبالمقابل أتمنى أن يحظى الطلبة المغاربة بالالتحاق في الجامعة الإندونيسية. وقبل الختام نشكر على كل من له المساهمة في اتجاه هذه الندوة، متمنيا أن تسير الندوة حسن السير وتفيد الجميع بإذن الله. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامنا من رباط في هذه الصباح والمساء في جاكرتا إن شاء الله. مرديا. عليكم السلام. بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا سعادة السفير المتحمس دائما في كلمته. فالكلمة الترحيبية الثانية سيلقيها إن شاء الله سعادة السفير وديع بن عبد الله، سفير صاحب الجلالة ملك المملكة المغربية لدى جمهورية إندونيسيا وسنغافورة، فإليه فليتفضل مشكورا ومأجورا. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم جميعا، السلام على السادة المتدخلين، السلام على السادة المنظمين، كل واحد باسمه وبمهامه. ونحن نخلد الذكرى 60 للعلاقات الدبلوماسية بين المملكة المغربية وجمهورية إندونيسيا. سوف أتدخل في 3 نقاط وأحاول أن أركز شيئا في إشارات. النقطة الأولى وهي التهنئة. نهنئ بلدنا على هذه الستينية التي عرفت انطلاقتها حين استقبل المرحوم جلالة الملك محمد الخامس صديقه فخامة الرئيس سوكارنو رحمهم الله وطيب الله ثراهما بالرباط سنة 1960. ومنذ ذلك الحين والعلاقات بين البلدين والشعبين تزداد متانة وقوة إلى يومنا هذا تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وفخامة الرئيس السيد جوكو ويدودو. علاقة الشعبين هي تمتد جذورها في التاريخ. الكل يعلم استضافة أو إقامة الرحالة ابن بطوطة في جزيرة سومطرة سنة 1345، وأتانا من سومطرة بارتسامات جيدة حول حفاوة الاستقبال من طرف الشعب الأندونيسي وحول غنى ثقافته وحول شغفه بالإسلام. أيضا عرفت الأندونيسيا زيارات عديدة من علماء مغاربة الذين ساهموا في نشر الإسلام بإندونيسيا وساهموا في إدخال طرق الصوفية مثل الطريقة التيجانية أو الطريقة الشاذلية والأحمدية. ولنا الشرف أن يكون معنا في هذا اللقاء هذه الندوة الدولية الدكتور عمر القبيطي والذي له أبحاث ودراسات في هذا الميدان، وأنا على يقين أنه سيكون معنا في هذا الموضوع. ورجوعا إلى العلاقات الدبلوماسية، فإضافة إلى ما جاء على لسان أخ والصديق السفير بشرى بشرية، العلاقات الدبلوماسية المغربية الأندونيسية منذ 60 سنة لم تعرف ولو مرة واحدة أدنى خلاف أو أدنى سحابة، بل بالعكس كانت دائما علاقة دعم متبادل، علاقة تشجيع متبادل في جميع المحافل الدولية وفي كل الترشيحات. نفس التوجه نجده في الدفاع عن القضايا الدولية العادلة وعلى رأسها القضية الفلسطينية، فلنا نفس التوجه. وقضية القدس الشريف والتي يترأس لجنتها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، في قضايا السلم الدولي، ودفاعنا المشترك على مبدأ الحوار ولا شيء غير الحوار. ونحن نشهد خلال الأسابيع القليلة الماضية
على الحوار الليبي الذي عرفته مدينة بوزنيقة بالمغرب، والذي أصر صاحب الجلالة على أن يكون حوارا ليبيا محضا دون تدخل أي جهة ثالثة أو أي تأثير على القرارات التي سوف يتخذها المتحاورون. ونشهد أيضا كيف أشادت عدد من المنظمات الدولية المهتمة ورؤساء الدول الشقيقة بالدور الذي لعبه صاحب الجلالة في تقريب وجهة النظر وفي نجاح هذا الحوار الليبي. النقطة الثانية وهي التهنئة والشكر. أود أن أتقدم بجزيل الشكر للسيد وزير الخارجية المغربي السيد ناصر بوريطة، وللسيدة وزيرة الخارجية الأندونيسية السيدة ريتنو مرسودي على دعمهما وتشجيعهما للبرنامج الاحتفاء بالذكرى 60 في نسختين، نسخة ما قبل الكوفيد والنسخة ما بعد الكوفيد. ما قبل الكوفيد كانت لقاءات كثيرة مهيئة، ولكن يفعل الله ما يشاء، نحن نتأقلم مع الكوفيد. هذا اللقاء الهام والندوة الدولية اليوم هي من ضمن اللقاءات، عدد من اللقاءات ستمتد إلى نهاية السنة 60 وما بعد، ولما لا. أيضا أود أن أشكر الدبلوماسية، إخواننا في سفارة أندونيسيا بالرباط، وعلى رأسهم الأخ والصديق سيد هاسر الأزوار على دعمهم لهذا ومشاركتهم بطبيعة الحال في إنجاح هذا البرنامج، وأيضا الدبلوماسيين المغاربة هنا بأندونيسيا. وأغتنم هذه الفرصة لأقدم التهاني للسيد باغوس على تعيينه، سيد باغوس هندرانينغ كوبارشي، على تعيينه على رأس المديرية، وليكن على يقين أننا في السفارة سنعمل معه حتى نصل إلى أهدافنا، أهداف البلدين. وأخيرا وكل الشكر لهممي، جمعية هممي التي تقوم بعمل جبار وعمل جاد وهادف، ونشكرهم ونتمنى لهم التوفيق في كل خطواتهم. وفي الأخير وكنقطة ثالثة، أكاديميون ومتدخلين، نحن أمام أكاديميين من الطراز العالي وسيفيدوننا إن شاء الله بتدخلاتهم. وأتمنى بكل صدق أن تكون هذه الحلقة وهذا اللقاء سوى مرحلة من عدة مراحل قادمة إن شاء الله، وكلها تخدم التقارب بين شعبينا. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ووفقنا الله جميعا. شكرا. صوفيا، فالكلمة لكم دكتور عزيز الكبيتي الإدريسي الحسني، رئيس المركز الأكاديمي الدولي للدراسات الصوفية والجمالية بفاس، المملكة المغربية، فليتفضل مشكورا دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية نشكر اللجنة التنظيمية على تنظيمها لهذه الندوة الدولية الافتراضية بمناسبة مرور 60 سنة على العلاقات الدبلوماسية بين بلدين إسلاميين كبيرين وهما إندونيسيا والمغرب. وبداية لا بد من تقديم الشكر أيضا لسعادة سفير المملكة المغربية في بلاد إندونيسيا صديقنا الكبير وديع بن عبد الله، وأيضا لأخينا سعادة سفير حسر الأزوار سفير جمهورية إندونيسيا في المملكة المغربية، ولكل السادة العلماء والمحاضرين الأفاضل الذين أجادوا وأفادوا، سيما سعادة ديسرا بيرجايا المدير العام لشؤون آسيا والمحيط الهادي في وزارة الخارجية الإندونيسية، وأيضا الأستاذ الدكتور شفيق مغني الذي تحدث باللغة العربية فأجاد وأفاد، وأيضا لا ننسى إلى قيدوم العلماء المغاربة الدكتور أحمد الخمليشي مدير مؤسسة الحديث الحسنية،
وكل الإخوة الأفاضل وسيد مسير الجلسة الدكتور جيجيف أحمد شمال الدين الذي سعدنا بالتواصل معه في آخر زيارتنا لبلد إندونيسيا. أيضا لا بد من تهنئة البلدين والشعبين، الشعب المغربي والإندونيسي، على مرور هذه 60 سنة من هذه العلاقات الدبلوماسية بين البلدين التي بدأت سنة 1960 دبلوماسيا، ولكن في الحقيقة العلاقة بين المملكة المغربية وبلد إندونيسيا هي يعني ضاربة جذورها في التاريخ. فهذه العلاقات ترجع يعني إلى عصور قديمة جدا. فالتاريخ الإندونيسي يشهد على الأقل بأنه واحد من الأولياء التسعة المعروفين في إندونيسيا أنه من أصل مغربي، وهو يعني مالك إبراهيم. وهناك إشارات أن هناك أكثر من ولي مغربي مدفون في بلاد إندونيسيا جاءوا إلى إندونيسيا عن طريق اليمن لنشر الدعوة الإسلامية هناك. وأيضا التاريخ المغربي يذكر ابن بطوطة، رحل ابن بطوطة خلال منتصف القرن الرابع عشر الذي قام بزيارة لجزيرة سومطرة لآتشي، وتحدث فيها وأثنى فيها على الأخلاق العالية لأهل إندونيسيا وعلى تدينهم الشديد، جمال البلاد وخصوبتها وغيرها من الأشياء الموجودة في يعني رحلة ابن بطوطة. أيضا هناك يعني تشابه حقيقة كبير بين البلدين يعني على مستويات مختلفة. التشابه الأول الذي هو معيار الاستقرار البلدين، لذلك نجد أن إندونيسيا والمغرب هما حقيقة يشكلان استثناء في الدول الإسلامية. فالمغرب الحمد لله يعني مستقر منذ دخول الإسلام إليه، يعني منذ أكثر من 14 قرن، وأيضا إندونيسيا بلد مستقر وتجاوز أزمات يعني كبيرة، والأزمات الحالية التي تعصف بالكثير من دول المنطقة خاصة الأمة الإسلامية. نجد الحروب ونجد يعني التنازعات ونجد الإرهاب، نجد هذين البلدين معصومين بحمد الله وحفظه، والفضل في ذلك بعد حفظ الله سبحانه وتعالى ترجع إلى هذه الخصائص المشتركة بين الشعبين، منها طبيعة السكان. فسكان البلدين هم سكان يعني يميلون إلى التسامح وإلى الاعتدال وإلى التعايش. فالمغرب يعني عبر التاريخ يعني يعرف تنوعا في أصوله. المغاربة هناك عرب، هناك أمازيغ، هناك أفارقة، يعني لغات مختلفة عربية، ثم لهجات يعني أمازيغية مختلفة. أيضا المغاربة يتكلمون بعض اللغات الأجنبية كالفرنسية والإنجليزية والإسبانية. وأيضا المغرب عبر التاريخ كان محضنا يعني للهجرات التي قام بها يعني بعض الأقليات، اليهود الذين هاجروا بعد سقوط غرناطة جاءوا إلى المغرب يعني احتماء بالمغرب بعدما عذبوا في بلاد الأندلس أو في بلاد إسبانيا حينئذ، فلجأوا إلى المغرب. والمغرب دائما كان محضنا للأقليات الدينية ويتعايشون حتى صاروا مغاربة. فاليهود المغاربة جزء يعني من التشكيلة المغربية، وهم يتعايشون مع المغاربة ولا يوجد هناك أي صراع ولا أي شيء يعني، ويشاركون هم مواطنون يعني بكامل الحرية وكامل الدرجة. وكذلك الحال بالنسبة لإندونيسيا. فإندونيسيا يعني بلد كبير وهو يزخر بالكثير من اللغات، يعني أكثر من 700 لغة حسب ما سمعت، وأيضا أعراق مختلفة وعرقيات مختلفة وأيضا أديان مختلفة، وهي تتعايش في سلام وفي أمان ويعني في تعايش وفق هذه المبادئ الخمسة التي تحدث عنها الأستاذ الدكتور يعني شفيق مغني، وهي مبادئ يعني الإيمان بالله، ثم الإنسانية، ثم الوحدة البلد، ثم هذا التعايش، ثم الديمقراطية وغيرها يعني من هذه المبادئ التي هي فعلا نعيشها نحن، وإن لم تكن يعني هكذا واضحة في الدستور إلا أننا نعيشها في المملكة المغربية. إذن فطبيعة السكان متشابهة. أيضا الكرم، كرم الضيافة نجده في بلد إندونيسيا. عندما تحل في إندونيسيا كأنك في المغرب، تجد كرم يعني الضيافة ويعني الترحاب من كل جهة. نفس الشيء بالنسبة للمغرب، أيضا نعيش هذه الأحوال. يعني عندما يأتينا أي شخص يعني المغاربة يرحبون به ويفرحون بذلك. إذن هذا العنصر الأول من عناصر التشابه
الذي ضمن للمغرب وإندونيسيا هذا النوع من الاستقرار الذي تعيشه هاتين الدولتين في هذا الزمن. الأمر الثاني هو مظاهر التدين المشتركة، مظاهر التدين المشتركة بين المغرب وإندونيسيا. هذه مظاهر التدين يمكن أن نتحدث عنها في مجموعة من النقط. أول هذه النقط محبة آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا مظهر مشترك بين الدولتين، بين المغرب وبين إندونيسيا. فمحبة آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مترسخة في المغاربة. فأول من أسس الدولة الإسلامية في المغرب واستقر المغرب حينئذ على الإسلام هو المولى إدريس بن مولاي عبد الله الكامل بن الحسن المثنى بن الحسن السبط بن فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني سبط من أسباط رسول الله، هو الذي أدخل الدولة الإسلامية، أدخل الإسلام إلى المغرب ورسخه كدولة إسلامية. فقامت الدولة الإدريسية منذ ذلك العهد اختار المغاربة يعني مبايعة آل البيت في أمور الحكم وفي أمور الإمارة، وما يزال هذا يعني التقليد إلى يومنا هذا. فالدولة العلوية الآن التي هي دولة يعني من آل البيت ودولة شريفة، وكذلك يعني المغاربة أيضا يكرمون آل البيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويسمونهم بالشرفاء. نفس الشيء في إندونيسيا أيضا لاحظناه، إندونيسيا يعظمون آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحبونهم محبة شديدة، ويسمون بذلك أبنائهم ومؤسساتهم وشوارعهم يسمونها بأسماء البيت. وأيضا الحبايب الذين يسمونهم الحبايب من ينتمي إلى سيدنا الحسين، هذا المصطلح لا يعرفه المغاربة يعني كثيرا. المغاربة يقولون الشريف أو سيدي، ولكن في إندونيسيا يقولون الحبيب. الحبيب هذا يعني أنه ينتمي إلى نسل رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده مكانة متميزة في المجتمع الإندونيسي. فهذه أيضا مظهر من مظاهر هذا التشابه الذي حمى البلدين وحقق هذه الوسطية التي نتحدث عنها. أيضا المظهر الثاني هو اتباع مسلك التصوف، وهو نقطة مهمة وأساسية في الحفاظ على استقرار البلدين، لأن التصوف هو حفاظ، هو فهم للدين في كماله وفهم للدين في كليته. فالتصوف يعني يجعل الإنسان يفهم الدين في روحانيته وبشريعته، يعيش الشريعة ويطبق يعني أو يطبق الشرائع ويعيش الروحانيات، وهذه الروحانيات تضمن له تلك المودة وتلك الرحمة في قلبه. فكان يعني المغاربة عبر التاريخ يسمى المغرب بلد الأولياء، إذا كان المشرق بلد الأنبياء فالمغرب بلد الأولياء. وكما يقول ابن قنفذ القسنطيني يقول أن بلد المغرب الأقصى، يعني هذه دولة المغرب بلد المغرب الأقصى تنبت الصالحين كما تنبت الأرض الكلاء، بمعنى الأرض يعني عندما تجد المياه الخصبة ويعني يخرج يعني هذا الكلاء، يعني فكذلك هذه البلاد يعني تنبت الصالحين. لذلك مئات الزوايا ومئات الأولياء والأضرحة تنتشر عبر ربوع الوطن، وهي يعني تنشر عبر التاريخ. يعني التصوف نشر مبادئ الرحمة ومبادئ المحبة، فالموضوع الكبرى في التصوف هو الرحمة وهو المحبة وهو التعايش وهو السلم. فلا تجد صوفي إطلاقا يكفر الآخرين أو يفجرهم أو يقتلهم، فالصوفي يعيش حياته من أجل إصلاح ما استطاع، وينطلق هذا الإصلاح من تزكية نفسه ثم أسرته ثم محيطه ثم الإنسانية جمعاء بنظرة فيها نوع من الجمال، فيها نوع من التعايش، فيها نوع من الرحمة. هذا يعني يضمن حقيقة للبلد هذا الاستقرار. لذلك لا غرو أن المغاربة اختاروا هذه الثلاثية، يعني ثلاثية المذهب وثلاثية العقيدة وثلاثية يعني ثلاثية المذهب، وحدة المذهب ووحدة العقيدة ووحدة السلوك الصوفي. فهذا اختيار موفق تحت إطار معين وهو إطار إمارة المؤمنين، لأن لا بد لهذه الوحدات أن تجد من يحرسها. فالله سبحانه وتعالى يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن أحيانا، فلا بد من جهة منظمة وراعية لهذا الأمر. كذلك نفس الشيء بالنسبة لإندونيسيا. إندونيسيا أيضا اختارت التصوف، فالتصوف جزء يومي من السلوك الإندونيسي وأقرب الدول حقيقة في العالم الإسلامي كلها. وهذا ليس يعني مجاملة أو شيء، ولكن هذا حقيقة نعيشها في بلاد إندونيسيا ويعيشها كل المسلمين عندما يلتقون بالإندونيسيين في بلاد الحج أو غيره، فهم يلمسون فيهم تلك الأخلاق وذلك الأدب وذلك الاحترام وذلك التقدير. وهذا راجع إلى هذا الأدب الذي أخذوه من المسلك الصوفي، من مسلك الرحمة ومن مسلك المحبة.
أيضا يعني مجالس الذكر نجدها في كل مكان. يعني في عبر التراب الإندونيسي هناك مجالس الذكر في كل مكان من العالم، وإندونيسيا تحتضن كثير من الطرق يعني الصوفية، والحمد لله يعني هناك انتقال أيضا، رغم أن المغرب موجود في أقصى الشرق أو في أقصى الغرب وإندونيسيا موجودة في أقصى الشرق، ولكن هناك تلاقح. فالروحانيات لا حدود لها ولا زمان لها ولا مكان لها، لذلك نجد الكثير من أولياء الله يعني المغاربة نشروا طريقتهم في بلاد إندونيسيا. فهناك تشابه في قاعدة الطرق الصوفية، نجد الطريقة التيجانية، نجد الطريقة الإدريسية الأحمدية، نجد الطريقة يعني الطريقة الشاذلية بأصنافها المختلفة، نجد بعض مظاهر القصائد الصوفية المغربية موجودة في بلاد إندونيسيا كقصيدة البوردة وقصيدة الهمزية والفياشية، فهي منتشرة جدا يعني عبر التراب الإندونيسي. أيضا نشد الصلاة التازية، لا أظن أن أحد من الطلبة الإندونيسيين لا يعرف الصلاة التازية. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى العام وجه الكريم. هذه موجودة يحفظها كل الطلبة الإندونيسيين وينشدونها في مجالسهم. فهذا دليل على هذا التشابه وهذا يعني الاشتراك المشترك بين البلدين، يعني بين المغرب وبين بلد إندونيسيا. ثم العنصر الثالث هو هذه الوحدة يعني في ثلاثية، هذه الثلاثية التي سار عليها المغرب، وهي ثلاثية العقيدة. المغاربة يعني على العقيدة الأشعرية، نفس الشيء بالنسبة لبلاد إندونيسيا على العقيدة الأشعرية. المغاربة اختاروا المذاهب الأربعة والتزموا بالمذهب المالكي. في إندونيسيا اختاروا المذهب الشافعي وحافظوا عليه يعني مع بعض التسامح بطبيعة الحال في بعض الأشياء، ولكن هذا لكي يضمن استقرار البلد. أيضا هذا السلوك الصوفي، ومؤخرا يعني هذا تأسس في جاكرتا يعني الاتحاد الصوفي العالمي الذي يرأسه يعني الحبيب لطفي، والعبد الفقير يعني عضو في المجلس التنفيذي وفي يعني عضو في مجلس أمناء المكلف بالشؤون الصوفية عبر العالم. وأظن الدكتور مخلص حنفي يعني موجود معنا في هذا المجلس، وغيرها من الأساتذة الأفاضل الذين يحضرون معنا أعضاء في هذا المجلس الصوفي الذي سيكون بإذن الله عز وجل يعني موحدا لجهود الصوفية عبر العالم، ويعني رافعا لراية الإسلام ولراية السلام في كل أنحاء العالم. أيضا الأمر الآخر يعني هو هذا التعظيم للأولياء والصلحاء. آلاف الأضرحة موجودة في والزوايا في البلدين يؤكد هذا، ما يؤكد على أهمية هذه المرجعية الدينية عند البلدين. فلا بد من المرجعية الروحية يعني لكي تحمى البلد من شر الفتن ومن شر الاضطراب ومن شر التوتر. فعدم وجود المرجعيات الدينية وعدم اللجوء إلى العلماء يسيء فهم الدين ويجعل هذا الدين معرضا لأهواء الناس، وهذا هو سر الإرهاب الذي هو منتشر الآن في العالم. فالعالم الآن يعاني من ثلاثة مشاكل كبرى حقيقة. المشكل الأول الذي يعاني منه هو مشكل الإرهاب، ثم مشكل الطائفية، ثم مشكل يعني الأخلاق، فقدان الأخلاق. فمشكل الإرهاب حقيقة يرجع إلى الفهم السيء للدين. هذا الفهم السيء الذي سببه هو تدمير المرجعيات الدينية وتدمير المرجعيات الروحية وعدم يعني قصد العلماء لأخذ منهم الفهم الديني الصحيح وللتأويل يعني النصوص المتشابهة وغيرها. فهذا أدى إلى هذه الفتنة الآن الموجودة، وأدى إلى صدور فتاوي شاذة تكفر وتبعهم العامة وتبعهم الغوغاء وتبعهم الدماء. فحدث في الأمة ما حدث من هذا التطرف. أيضا هذه الطائفية الموجودة في الأمة، الاختلاف رحمة، يعني كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الاختلاف رحمة. لكن هذه الطائفية سببها حقيقة يعني هو هذا عدم فهم، هو التعصب للمبدأ وعدم فهم حقيقة الإسلام وعدم فهم جوهر الإسلام. لذلك لا بد من الوحدة الوطنية، ولا بد من تعاون أهل العلم وأهل السياسة وأهل السلطان يعني أهل العسكر والقوة. لا بد من تعاون هذه الأشياء من أجل الحفاظ على الأمن ومن أجل سيادة الاستقرار. أيضا الأخلاق متدهورة، هناك ميول نحو يعني نحو الميوعة، الانحراف، الإلحاد، غيرها من الأشكال
يعني المظاهر الانحراف التي بدأت تظهر في العالم الإسلامي. فالإصلاح في هذا يرجع إلى اتباع سلوك منهج التزكية أو سلوك الأدب أو سلوك منهج التصوف، فهذا يحمي البلد والبلدين يعني من الانحراف وسائر الأمة الإسلامية من هذه يعني من هذه الأخلاق الرذيلة ويرجعها إلى جادة الصواب. لذلك لا غرو أن دائما أقول يعني تشبيه مهم جدا، وهو أن المغرب يوجد في أقصى الغرب وإندونيسيا في أقصى الشرق. فأنا أشبه المغرب وإندونيسيا بمثل طائر معين أو جناحي طائر كنسر معين. كل الأمة الإسلامية موجودة في ذات الطائر، وجناحه مبسوط على المغرب والجناح الآخر مبسوط على إندونيسيا. فإذا كان المغرب وإندونيسيا يعني في تمام الصحة والعافية، فإن هذا الطائر يستطيع أن يحلق في سماء المجد، ويستطيع يعني أن يحلق بالأمة الإسلامية في فضاء التعايش وفي فضاء السلم. ولو اقتدت الأمة الإسلامية بهاتين الدولتين النموذجيتين يعني المغرب والإندونيسيا، وصارت في نهجها الوسطي في اتباع مسلك أهل الله وفي اتباع مسلك التصوف وفي نهج هذا السلوك القويم سلوك التزكية، ما أظن سيبقى الحال على ما هو عليه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وأن يوفق الأمة الإسلامية على أن تتوحد، وأيضا أن يبارك في هذا الجمع المبارك، وأن يجعله جمعا مباركا بإذن الله سبحانه وتعالى، وأن يزيد هذه العلاقات تطورا وهذه العلاقات سموا، خاصة أننا في عهد يعني ملك شاب وطموح يعني جلالة الملك محمد السادس، وأيضا رئيس نشيط جدا، وأيضا بفضل السفيرين الحيويين الذين يعني يعملان أكثر ما في جهدهما من أجل تقريب هذه العلاقة وتحسين هذه العلاقة وتنشيطها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في الجميع، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السؤال من المشاركين، أحد المشاركين يسأل: هل هناك أو هل انتشر المذهب المالكي في إندونيسيا بشكل ملحوظ؟ المذاهب الأربعة في حد ذاتها يعني هي مقبولة ومتعارف عليها يعني في كل البلدان الإسلامية. فالمغاربة اختاروا المذهب المالكي لأنه يتناسب مع طبيعتهم ومع جغرافيتهم ومع يعني الطبيعة الثقافية للبلد. البلد إندونيسيا اختارت المذهب الشافعي يعني لطبيعتها ولجغرافيتها يعني كل بلد. لذلك نجد أحيانا ثقافة البلد تكون عنصرا حاسما في اختيار المذهب. لذلك حتى الإمام الشافعي يعني كان عندما ينتقل من منطقة إلى منطقة كان يغير بعض أفكاره وبعض لكي تتوافق مع ثقافة ذلك البلد. لذلك لا يمكن تعميم هذا يعني فكل المذاهب مقبولة سنية، لا مشكلة في ذلك، سواء أخذنا المذهب الشافعي، سواء أخذنا المذهب المالكي، سواء أخذنا المذهب الحنبلي أو المذهب الحنفي، لا بأس بذلك. ولكن يستحسن أن كل بلد تحتفظ بمذهبها حتى لا يحدث ذلك التنازع الذي لا داعي له، فكلهم من رسول الله ملتمس، وكلها مذاهب صدق وكلها مذاهب حق. فمن أخذ المذهب يلتزم بالمذهب، لا داعي لأن يكون هناك تصادم داخل المذاهب وفعلت كذا وفعلت كذا. فيستحسن في البلد، وهذا يعني تنبه إليه يعني بعض الدول الإسلامية، فاختاروا مذهبا معينا لأنه يتوافق مع الطبيعة الثقافية للبلد، ويعني تم ترسيخ ذلك المذهب. فكذلك في المغرب المذهب المالكي هو المنتشر. نعم هناك بعض المظاهر الأخرى التي تظهر لمذاهب أخرى، ولكن هذا لا يؤثر في الجو العام للتعبد، لأن حتى لا يكون هناك صراع. المشكل ليس مشكل علماء ولا مشكل أئمة، المشكل يحدث بين الأتباع وبين الجمهور. لذلك كلما خففنا على الجمهور الاختلاف كلما كان أحسن، كلما اتبعوا مذهبا واحدا كلما كان أفضل، مع أن كل المذاهب صحيحة ولكن كل بلد يناسبه مذهب معين. سؤال ثاني، هناك سؤال من الباحث أو السيد أول الدين الفارزي، وهو يعني يسأل: ما هي التحديات في أداء الإسلام الوسطي بين الدولتين؟ بإذن الله عز وجل عندما نتحدث عن هذه التحديات
فحقيقة يعني نتحدث عن تحديات داخلية وتحديات خارجية، لأن عندما نقول الإسلام الوسطي فنحن نقصد بإسلام التعايش، إسلام المحبة، الإسلام الذي جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، دون أن نقصد الميوعة ودون أن نقصد قبول أي شيء. فهناك يعني إسلام له خصوصيات معينة، يعني نتعايش مع الآخر ولكن مع الاحتفاظ على الهوية الإسلامية وعلى الثقافة الإسلامية وعلى الخصائص الإسلامية، دون أن يعني أن تكون هناك ميوعة في هذا الأمر ولا تنازل ولا غير ذلك. إذا هناك تحديين رئيسيين يعني أراهم قد أشار إليهم الأخ الفاضل، ولكن فقط مزيد من التوضيح، هو هذا العنصر الاقتصادي. العنصر الاقتصادي هذا يعني يجعل شباب الأمة الإسلامية وخاصة يعني شباب البلدين عندما يرون بأن هذه البلدان يعني ليست على ما يرام اقتصاديا، تعاني من هشاشة الوضعية الاجتماعية. نعم هناك فرق طبقي ما بين الأغنياء والفقراء، غيرها من الأشياء أحيانا لا عدالة، فتجعلهم يرون النموذج في الغرب، فيرون أن الغرب ناجح اقتصاديا، فيظنون أن ذلك النجاح الاقتصادي الحاصل هو بسبب العقيدة. فهذا يجعلهم لا يخدعون، فيعتقدون أن الإسلام هو سر هذا التخلف وسر هذه الرجعية. لذلك نجد من ضمن المسلمين الآن في كلا البلدين من يقول لا ينبغي اتخاذ هذه يعني المبادئ الغربية. لماذا؟ لأنهم نجحوا ولأنهم تفوقوا، لأنهم يعني حصلوا على الثراء وعلى الغنى الاقتصادي، فينبغي لو كان هذا الإسلام صحيحا لكان هناك ثراء. هنا ينبغي الانتباه إلى هذا الأمر، بأن الوضعية الاقتصادية التي يمر بها الأخلاق لو فعلت يعني بعض يعني الشفافية والمصداقية وغيرها من الأشياء، ووزعت الثروات يعني بشكل متكافئ وأعطيت الفرصة بشكل متكافئ، بطبيعة الحال ستتطور هذه البلدان الإسلامية، وإن شاء الله هي في طريق التطور. فإندونيسيا لا بأس بها يعني اقتصاديا، كذلك المغرب الحمد لله الآن يعني هناك نمو في البلدين. فهذا التحدي العنصر الأول، يعني إذا نجحوا في التحدي الاقتصادي هذا سيرجع الشباب إلى حقيقة الدين وإلى عدم المقارنة بين هذا النجاح الغربي ويعزون ذلك إلى العقيدة. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني هو تحدي خارجي، وهو هذه الأفكار التي تفد إلى البلدين عن طريق الطلبة الذين نرسلهم إلى دول أخرى وعن طريق القنوات الفضائية. فهذه الأفكار الهدامة، الأفكار يعني التكفيرية التي تدمر وتنخر المجتمع وتستوطن في هذه وتستغل هذه الهشاشة وتستغل الفقر وتستغل الأمية، فتنتشر وسطها يعني كما تنتشر النار في الهشيم، وتخرب عقول شباب الأمة الإسلامية وتدعوهم إلى هذا التنافر وإلى هذا التطاحن وإلى هذا التخريب بدعوى أنهم يقيمون دولة الإسلام أو دولة الخلافة. وهذه أمور فقط من باب الخيال ومن باب الوهم التديني فقط، لا أصل لها في الدين. ثم ننتقل بربع دقيقة لدكتور كوبيتي، يمكن لكم تعليق يعني الأخير، كلمة أخيرة. على أي حال إن شاء الله بإذن الله يعني فيما قدمه السادة الأساتذة علماء ما يكفي، ولكن يعني من أجل تطوير العلاقات بين المغرب وإندونيسيا ينبغي تشجيع تبادل البعثات الطلابية وتطويرها بين البلدين، تنظيم مؤتمرات مشتركة وندوات. الآن الحمد لله يعني أيضا عبر الويب يمكن أيضا تطوير هذا الأمر، ثم أيضا تأسيس منتديات مشتركة للحوار بين طلبة البلدين، وأيضا منتديات مشتركة للأمور الاقتصادية، لتطوير الاقتصاد، لتطوير الثقافة، لتطوير العلوم، لتطوير التكنولوجيا وغيرها من الأمور. ونموذج همامي أو جمعية الطلبة المتخرجين يعني الإندونيسيين المتخرجين من المغرب، هذه نموذج جيد ينبغي على إثرها أن نؤسس مجموعة من المنتديات الثقافية والعلمية والتكنولوجية لتطوير العلاقة بين البلدين وتجاوز هذا البعد يعني الجغرافي لكي يكون قدوة لباقي الدول العربية والإسلامية. Congratulations for this successful event. Thank you very much. Thank you. أبوح بشوق سرى في دمي إلى أفضل الخلق كلهم، إذا افتخروا برموز لهم